شنو نحتاج؟ نحتاج إلى نهضة جماهيرية شاملة، مثل ما الناس تحشدوا وتعاونوا لطرد الإرهاب وقمع الإرهابيين. نحتاج إلى حركة من هذا القبيل في تربية المجتمع وتثقيف المجتمع، تنوير الشباب، تنوير الأولاد. إذا الناس تخلوا عن هذه المسؤولية، الجيل الحاضر مهدد بالخطر، والجيل المستقبل أكثر تهديدا. الإنسان لا يؤمن على طفله إذا ذهب إلى المدرسة، ولا يؤمن عليه إذا دخل في غرفته، ولا إذا مشى بالشارع. يذهب سالم يرجع مشكك، يذهب أخلاقيا مربى مهذب، يرجع إلى البيت منقولة إليه عدوى الفساد. وهاي القضية ما تخص واحد أو اثنين، كل المجتمع معرض إلى هاي القضية، والآن بوادرها أنتم تلاحظوها وتشوفوها. بعد مدة من الزمان راح تتسع هذه الرقعة ما لم يتصدى المجتمع إلى مهمة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. لاحظوا هذه الرواية عن النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: لا تزال أمتي بخير، لا تزال أمتي بخير ما أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وتعاونوا على البر والتقوى. هذا جهة الخير. إذا ما فعلوا ذلك شنو المصير؟ شنو النتيجة؟ فإذا لم يفعلوا ذلك نزعت منهم البركات وسلط بعضهم على بعض. يعني القوي يأكل الضعيف، اللي عنده نفوذ يأكل اللي ما عنده نفوذ، اللي عنده سلطة وجماعة يأكل الفقير اللي ما عنده أحد، ما له ظهر. سلط بعضهم على بعض ولم يكن لهم ناصر في الأرض ولا في السماء. يعني الشقاء ينفردون بالناس، ما لهم ظهر، لا ظهر يحميهم في الأرض ولا ظهر يحميهم في السماء. شنو السبب؟ السبب هو التخلي الناس عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ما دام صغيرا لازم المجتمع يجتثه. إذا سكت عنه بمبررات كثيرة تمادى وكبر، إذا كبر يستفحل، بعد ما يمكن الإنسان ينجو من شره. في رواية أخرى عن النبي صلى الله عليه وآله، حكى هذه الرواية الإمام الصادق صلوات الله عليه عن النبي، يقول: لو الناس تركوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تتبدل القيم والموازين عندهم، يصبح الظلم عدل والعدل يصبح الظلم، الفساد يصبح شرف والعفة منقصة. القيم تتبدل، الموازين تتبدل. لاحظوا الحديث، يقول صلى الله عليه وآله: كيف بكم إذا فسدت نساؤكم وفسق شبابكم. لاحظوا الخطاب موجه إلى كل الناس، كيف بكم، كل المسلمين. إذا فسد نساؤكم
وفسق شبابكم ولم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر. الأب يشوف ابنه جاي يسوي منكرات ما ينهى عن المنكر. شي يعلم الأب الابن؟ هذا عيب وذاك مو عيب. أما الحرام والحلال شنو؟ لا، هاي فشلة من الوادم تسويها، ينظر إلى الوادم. أما رب الوادم يعصي مو فرد مشكلة يعني. يسكت. فسد نساؤكم فسق شبابكم ولم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر. فقيل له ويكون ذلك يا رسول الله؟ هم راح يصير يجي زمان اللي النساء تفسد والشباب يفسقون وماكو أحد يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، أيكون ذلك؟ فقال نعم وشر من ذلك، يعني أكو بعد مرحلة أسوأ من هذه. كيف بكم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف؟ هاي القضية إلها مصداق جلي وإلها مصداق خفي. المصداق الجلي غالبا الناس الصلحاء ما يأمرون بلسانهم بالمنكر أو ينهون عن المعروف، باللسان ما يقولون، لكن بعضهم غفلة أو جهلا بالعمل يسووها. أجيب لكم أمثلة حتى تصير القضية واضحة. التاجر المؤمن المسلم الصائم المصلي حينما يأتي ببضاعة محرمة يذبها بالسوق، منو ياخذها؟ صاحب المحل. صاحب المحل هم يعرضها للبيع. هذا بلسانه ما جاي يقول تعالوا أيها الناس افعلوا المنكر، بالعمل جاي يروج المنكر بعمله. فيأمر بالمنكر بعمله. هذا اللي يعرضها بالسوق يعرضها بالمحل وهي أداة موسيقى مثلا أو أداة قمار مثلا وجاي يبيعها، معناتها شنو؟ أيها الناس تعالوا اشتروا هذا المنكر، تعالوا خذوه. هذا مو أمر بالمنكر. الموظف اللي يملك قرار الإجازة في مثل هاي الأشياء يدري منكرات، هو هم يوقع ويجيز استيراد مثل هذه القرارات. هذا ما أمر بالمنكر؟ أيضا أمر بالمنكر. الأب إذا يشوف ابنه ويسكت أمر به، وهكذا. شوفون القضية شبكية ما تخلص عند واحد وما تنتهي عند واحد. فد مرة الناس يشوفون المجتمع امتلأ بالمنكرات، امتلأ بحيث يصبح المؤمن إذا يريد يقبض على دينه يكون كالقابض على جمرة من نار كما في الروايات الشريفة. ليش؟ للتخلي عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ذيك المرتبة الأولى. المرتبة الثانية نفس المؤمن يقوم ينهى عن المعروف ويؤمر بالمنكر بعمله.